السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي. وحشتوني من آخر فيديو. تعالوا كده معانا فيديو جديد النهاردة. طبعا فيديو بتاعنا النهاردة فيديو بقى مختلف بقى عن مواصفات أو كده. قلت أخدكم معايا وأشارككم معايا النهاردة في عيد ميلاد زياد. ست الكل أول بتقول لكم ويحطوا اللايك وبتسلم عليكم. ست الكل من أمي حبت تحتفل بقى بعيد ميلاد زياد، وزي ما طلعت معاكم لايف كده وعملت لكم بقى فيديو حلو بكل بقى التفاصيل. بصوا لازم تشاركوني في تفاصيلي في اي حاجة، يعني انتوا اخواتي وحبايبي لازم. بصوا بقى فيديو دوت جميل جدا. هاخدكم معايا من الاول كده ما روحنا كده. بصوا انا كنت رايحه هنا بقى، دي محطه العصافره طبعا في عندنا في اسكندريه. وانا ماشيه كده بقى بوريكم بقى الطريق واحنا ماشيين، وانا رايحه ليا كده لماما في الطريق. هوريكم الاجواء بقى معايا. خليكم كده بقى في الاجواء بتاعتنا كده بقى دي. ده هنا ده اسمه سوق. ده سوق دوت بتاع المعهد الديني اللي من اسكندريه. طبعا حبايبي هيعرفوا ان انا بتكلم عن انهي شارع اي مكان. بس الاول حطوا اللايك، حطوا اشتراك في القناه اللي ما شافش القناه لاول مره من نوعات ووظيفه ام حنين وزياد يحط اللايك ويعمل اشتراك عشان يوصلكوا كل جديد مننا. بصوا وانا كده ماشيه في الطريق بقى كده اهو، رايحه اهو بقى عند ماما. لقيتها اتصلت بيا والله، قالت لي لا تعالي يلا نعمل عيد ميلاد زياد. وفي مفاجاه تاني في اخر الفيديو. يعني بصوا، يعني عايزه اقول لكم زياد مرزق اتعمل له بدل العيد، اتعمل له يعني مرتين. هتشوفوا دلوقتي وانا معاكم. كده بصوا، ده طول الطريق احنا كده ماشيين في شارع المعهد الديني كده اهو. بصوا في كل حاجه بقى، في ملابس، في بصوا فاكهه. هوريكم من وقت الشارع ده شارع حيوي جدا جدا. بصوا هوريكم الاجواء معايا هتعجبكم جدا. الفيديو كله النهارده حلو جدا وحصري. نادر قوي لما بعمل لكم فيديو في جوله، في فلوجه، في خروجه كده يعني. بصوا بقى هنا بقى دوت، هنا بقى ده هو بقى هنا بقى كده الشارع المعهد الديني. وانا بصوركم كده اهوت. ده الشارع يطلع على شارع 20، يطلع على شارع شارع يا رب 30. اهو الشارع ده كده المعهد الديني ده طولي كده، طلع على شارع 30، شارع 45، طلع على كل الشوارع. شارع حيوي جدا. اهو كده احنا رايحين بقى، واحنا كده في طريقنا اصلا كده خلاص. يعني هندخل كده عند بقى عند ماما كده، وهوريكم بقى التورته اللي جايباها. يعني بص هو عيد ميلاد بسيط كده مش مكلف. يعني قلنا برضو ايه نفرح زياد، او يعني اقول لكم يا حبايبي والله العظيم الواحد راح عشان يشوف التورته لا غاليه جدا. اقل تورته ب 180 و200. وما كانش واحد يعني عامل حسابه. بس سبحان الله بتلاقي حاجات بتجيلك كده بتفاجئك باخبار حلوه. والله فرحت زياد يعني. كان بقى عايز يعمل عيد ميلاد وقلنا له ممكن نعمل حاجه ضيقه كده. والله العظيم فرحته. ربنا يخليكي ليا يا ست الكل وتسلمي لي. بص هنا بقى اهو. بص 12 سنه جايبه له كمان الشمع 12 سنه. وبقى برتقان وسفندي والحاجه الساقعه. وبص مش عايزه اقول لكم بقى كان ايه، يعني حاجه كده على القد. هو مش يعني مش عيد ميلاد يعني زي عيد ميلادنا المكلفه، لا، على قدنا في الظروف الغلو اللي احنا فيه ده. عملت عيد ميلاد كده صغنن على قدنا. يديك العمر يا ريت كده، ونشوفك ان شاء الله بقى كده في الشتا اللي انت نفسك فيها. وست الكل هتطلع لكم، قالت لي لا انا لازم اسلم عليهم. وهتطلع لكم هي بتسلم عليكم بتقول لكم حطوا اللايك. والاول مره زياد حصري ما كانش بيطلع معايا خالص على القناه او في اي فيديو. قال لي ماما لا هنطلع عشان اسلم على الناس برضو. هتشوفوا دلوقتي. بصوا بقى كده، او يعني حاجه صغيره كده على قد ايدينا كده. بس والله العظيم كان جميل وبسيط. رغم ان هو يعني مش مكلف ويدوبك يعني تورته صغيره او حاجه ساقعه، بس بتفرحي اللي قدامك. يعني بتراضي الطفل، بتفرحيه، بتراضيه باي حاجه. والله بيفرحوا بيتراضوا صدقوني والله العظيم. كل سنه والشهر ده شهر 2 اي حد من اولادكم طيبين عيد ميلاده في الشهر ده كلكم. بصوا حنين بتقول لكم حطوا اللايك اهو. حطوا اللايك يلا علشان خاطر حنين، واللي ما اشتركش في القناه يشترك يلا بسرعه. كان احلى عيد ميلاد والله. كان حاجه بسيطه جدا مش مكلف، وكان بسيط قوي والله العظيم. اهو بصوا الجمال ازاي بقى، حاجات كده جميله. كفايه ان ست الكل والله العظيم عملته لنا ورضتنا. وبصوا هتسلم عليكم وهتطلع تقول لكم
عشان انتوا عارفين هي بتحبكم، كل ما ابقى عندها تقول لي لا طلعيني يا ام حنان عشان نعمل لايف. ابص بقى كده حصري بقى، تقول لكم حطوا اللايك اهو، ومعايا زياده اهو بالصوره كده اهوت مع بعض اهو. يلا قلت لكم باي باي، حطوا يلا اللايك، يلا حطوا اللايك يلا بسرعه. بصوا اهو، بصوا والله كان عيد ميلاد كده حلو وبسيط خالص. يلا اسمعوا الكلام بسرعه وحطوا اللايك، اوعوا تنسوا. يا ست الكل، بصوا بتقول لكم تاني بقى، هتطلع تاني وتقول لكم بصوا كان جميل وبسيط وحلو كده اهوت. يا رب يا رب تفرحوا بكل اولادكم. ايوه ماما بتقول لكم اهو. اتفضلوا معانا وحطوا اللايك، اتفضلوا الحاجه الساقعه. والله كنت عايزاكم كلكم، نفسي كنت بص كل فرد فرد اجيب لكم الحاجه الحلوه لحد عندكم. رب ما يحرمني منكم ابدا يا حبايبي. إيه، بص هنا بقى ساعات بقى ما طفينا بقى الشمع. طبعا كان في اغاني، كنا مولعين اغاني، فعشان كده ما رضيتش ان انا اطلع الفيديو بالصوت عشان حقوق طبع ونشر، لا قلت اسجله لكم كده. كنا هنا بقى ايه يعني، بنحتفلوا وبنقول على برزة كده وحاجه كده ايه خفيفه. عايزه توصلوا لحد هنا، تقولوا لي في التعليقات وصلنا لحد هنا يا ام حنين، وتقولوا لي ايه رايكم النهارده في الفيديو الجميل دوت في اجواء واحتفال عيد ميلاد زياد. طبعا انا رحت لقيت مفاجاه تانية، لقيت بابا جاي، بابا جاب تورته. يعني شوفوا سبحان، بصوا النصيب والرزق. الواحد والله العظيم مش عامل حسابه على يعني على حاجه خالص، يلاقي يعني ربنا مرضيه في حاجه تانية. نحمد ربنا يا جماعه، اشكروا ربنا. تلاقوا بص وانتوا قاعدين والله العظيم ربنا بيراضيكم. بابا كان جايب التورته دي، رحنا لقيناه جايبها والله، وجايب الحاجه الساقعه. وقلنا له احنا احتفلنا عند ماما. قال لي لا، قال لزياد لا انا اجيب لك الحاجه دي واحتفل بيها. وقال لي ماما لازم برضه تصوري. قلت له خلاص حاضر يا زياد هصور. المفاجاه اللي قلت لكم عليه في الاخر ان احنا بدل ما نحتفل مره احتفلنا مرتين. بصوا زي ما بقول لكم يعني انتوا ممكن تراضوا الطفل بابسط حاجه هيفرح فيها. مش لازم يا جماعه، مش لازم نبهرج عيد الميلاد نجيب بقى تورتات غاليه ونجيب مش عارفه ايه ونجيب ايه. لا لا مش بكده خالص والله العظيم. الدنيا دلوقتي في الغلا اللي احنا فيه ده عايزه الواحد يدبر ويوفر على قد ما يقدر. ممكن تلاقي نفسك بتجيبي حاجه هتجيبي قدها مرتين ثلاثه. طب وليه؟ انت ممكن تجيبي الحاجه اللي انت محتاجاها بس، صح ولا لا؟ جيبي الحاجه اللي انت محتاجاها. لو حاجه بسيطه هتفرحك وهتراضيكي والله العظيم. زي ما كده كان الليله ديت كانت جميله والله.